اللهم صل على محمد وآل محمد. اليوم عندنا هاي الخارطة، اخوكم اليوم بلال الزين والمقاولات ابو موسى وبلال الزين. اليوم نحب نشوفكم اللمسات البسيطة على قد عائلة بسيطة، عائلتين، عائلة فوق هنا وعائلة جوا. نشوفكم الترتيبات. هنا حبينا نسوي لكم مشتملين، هنا مشتمل وهنا مشتمل. باعوا انطب هذا مشتمل، هاي من نعم تخلي الاستقبال، هاي استقبال شوفوها مرتبة وحلوة. ايش قد العرض الاستقبال؟ 43، والطول مال الاستقبال 4.5. شوفوها ايش قد حلوة ومرتبة، كلها مرمر. منها مدخل المطبخ. لا حد يقول لي بلال ضيقه سجن، حبيبي كل من وعلى قد امكانيته. هذا المطبخ من هنا شباكه، من هنا حمامها. ايش قد طول المطبخ نظوري؟ 5.5 مترتين. باعوها مرتبه. وعندنا هاي الغرفة مال النوم، حتى ما تدوخون بالخريطة قالوا بلال ارسم لنا الخريطة. شوف باعوا من هنا الاستقبال قلنا نطب لها، ومن هنا عندك الحمام. هذا الحمام منور بظهره. عندكم هاي الغرفة مال النوم، هاي الغرفة مال النوم باعوها شي حلو مرتب. بس عندنا تصليحات بعد، المبيض يكمل ويغذي كهرباء. هذا المنور فشي حلو ومرتب. الشغل، التطبيق، الديكور، اللمسات البسيطة، بلال الزين. نشوفكم الطابق الثاني. هسه نجي للطابق الثاني. طلعنا احنا من هنا نجي للطابق الثاني. الشغل في الدورة، هذا تعرفون ماطور الجوه وماطور الطابق الثاني. هاي تعزل لك مترتين، اذا الواجهة 6 تعزل لك مترتين المن للطابق الفوق، تطلع لك الدرج. هسه نصعد الدرج. الدرج كم بقلاوه تجي؟ 4 بقلاوات حتى تفتر عندك الدرج، مو صحن. عندنا بلكونة هنا، بلكونة. هاي الواجهة 6 امتار، يعني مرتبه. شوفوها منا بصف الدرج، منا راح نطب المن للاستقبال الصاله. نفس الخريطة جوه صارت فوق. المرمر ايراني حسب طلب ابو البيت، حسب الموافقة، حسب الاتفاق. هذا شي حلو ومرتب. هذا الدرج كذلك نفس الفكرة. سطح، عندهم سطح فوق بعد. تحياتي لكم، اخوكم بلال الزين. شباب شوفكم الخارطة المرتبة والحلوة على قد عائلة بسيطة او عائلتين، واحد فوق واحد جوا. انت هواي يعني تدورون مستقبل او تدورون مشروع. يعني خابرتنا ام البيت طلع لها ورث، الله يحفظها ويسترها، طلع لها ورث، حارت بورثها وين يروح؟ فاتخذت مشاريع، واحد قال اشتري سيارتين، تيك تيك، شغل السواق، هاي ما تخدمها. فطب شاف الشغل مرتب على اليوتيوب وهاي، قالت احنا وايد طبوا يعني عوائل وتراسلني، وانا اتشرف بهم محافظات بغداد، جميع بغداد المحافظات نتشرف بهم كلهم على راسنا. فقلت لها الله شاهد الرسالة، قلت لها ماكو احلى من تسوي لك بيت مشتملين ترتبينه تاجرينه، يجيك وارد بالشهر مليون، فوق 500 والجو 500، هاي مليون. اذا مو ايجار 500 او 400. تعرفون الدورة هنا بحي المعلمين كلها غالية وطاوله، فهذا مشروع كلش حلو، احسن ما تدق فلوسه سيارات او تيك تيك. ماكو احلى من سوي لك فمشروع حلو انت وعائلتك تنام رغد. طبوا لي على اليوتيوب وشوفوا لي اعمالنا، ديكوراتنا اللي بيوت اخوكم بلال زين، لا تنسونا بالدعم. تحياتي.